السلام عليكم واهلا بكم. موضوعنا النهارده شائك جدا وهنقسمه على حلقتين علشان الموضوع طويل نسبيا، الا وهو من هو الذبيح؟ اسحاق ابن ابراهيم عليه السلام ام اخوه اسماعيل ابن ابراهيم عليه السلام؟ بالاضافه الى موضوع من له الحق ان يرث الارض والنبوه، هل اسحاق فقط زي ما بيقول اليهود والمسيحيين ام اسحاق واسماعيل؟ قبل ما اجاوبك على الاسئله دي لازم لو كنت مهتم بمقارنه الاديان ورد على الشبهات تشترك في القناه وما تنساش تعمل بقى الاعجاب. والله جميل يا جماعه، انا معجب بيكم، انتم معجبين بالحلقه، نرزع لايكايه والله مش هنخسر اي حاجه، وكمان تفعل الجرس صدقني مش تخسر اي حاجه. ولو قدرت تدعم القناه ماديا من خلال لينك باتريون اللي هتلاقيه تحت في وصف الفيديو وفي الشرح كل حاجه. ويلا بينا نبدا الحلقه. هنمسك دلوقتي قصه سيدنا ابراهيم في التوراه من بدايتها مرورا بموضوع الارث لاسحاق واسماعيل وصولا لقصه الذبيحه. في البدايه ابراهيم كان اسمه ابرام ابن تارح وله اخ اسمه ناحور، واسم امراه ابرام كانت ساراي اللي هي ساره، ولكن ان شاء الله ان تكون ساره او ساراي عاقر كما يقول الكتاب. ذهبوا الى ارض كنعان وسكنوا في مكان يسمى حران، وبعدها الرب امر ابراهيم ان يخرج من ارض حران دي واعطى له الاله وعد جميل جدا. تعالوا نقراه مع بعض من سفر التكوين اصحاح 12 بيقول: وقال الرب لابرام اذهب من ارضك ومن عشيرتك ومن بيت ابيك الى الارض التي اريك فاجعلك امه عظيمه. نركز يا جماعه، الاله بيوعد ابراهيم في بادئ الامر قبل ما يكون في ولا اسماعيل وقبل ما يكون في اسحاق وقبل اي حاجه، الاله بيقول لابراهيم فاجعلك أمة عظيمة وأباركك وأعظم اسمك وتكون بركة وأبارك مباركيك ولاعنك ألعنه وتتبارك فيك جميع قبائل الأرض. الرب سيجعل إبراهيم أمة عظيمة. نركز جدا يا جماعة في المصطلح ده علشان هنحتاجه فيما بعد. والرب هيبارك اسم إبراهيم وهيكون إبراهيم في حد ذاته بركة، والرب هيبارك مباركي إبراهيم. وهنا السؤال، مين هم اللي بيعترفوا ببركة سيدنا إبراهيم؟ مين هم اللي بيباركوا سيدنا إبراهيم؟ طيب بص يا محمود، مش من اولها كده هنبدا نلوش في بعض. عندك يا باشا دليل اللي انت بترمي اليه ولا احنا نرمي في تعال نقرا مع بعض كده النسخه النقديه القياسيه UBS اللي هي جمعيه الكتاب المقدس المتحده، ودي من اشهر النسخ النقديه. قالت ايه يا جماعه في تفسير هذه النصوص؟ تعال نقرا مع بعض. الاله بقى بيقول لابراهيم ايه؟ سأباركك وسأجعل الكثير من الناس يعرفون اسمك حتى تصير الوسيله التي ابارك بها كثيرين. وبعد كده بيقول وسأفعل الخير لك وأعظم اسمك، لذلك عندما يريد الناس التحدث جيدا مع الآخرين سيقولون الله يحسن إليك كما واخدين بالكم من كما دي، كما فعل مع أبرام. بلاش. شوف برضو في تكملة تفسير النص ده من UBS بيقولوا ايه؟ سأباركك وأجعل اسمك عظيما، بحيث نركز يا جماعة يستخدم في البركات. بعبارة أخرى سوف يستشهد الناس باسم أبرام عند مباركة شخص ما. تاني، سوف يستشهد الناس باسم أبرام عند مباركة شخص ما. أوبا، مين بقى يا جماعة اللي بيستخدموا اسم إبراهيم لمباركة شخص ما؟ مين هم اللي الرب هيباركهم علشان هم اللي بيباركوا سيدنا إبراهيم والرب قال له أنا سأبارك مباركيك؟ ها يا جماعة، مفيش غير المسلمين بمنتهى البساطة هم اللي اتبعوا هذه الوصية. احنا كمسلمين عندنا صلاة أصلا اسمها الصلاة الإبراهيمية. ايه الصلاة الإبراهيمية دي يا جماعة؟ اللي احنا بنقولها في التشهد 5 مرات في صلوات الفرض فقط. في التشهد الأخير بنقول الصلاة الإبراهيمية اللي هي بالصيغة المختصرة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وده اللي كانت بتقوله نسخة UBS، إن الإله سيجعل إبراهيم الناس تستشهد به عند مباركة شخص ما. فإحنا بنقول يا رب بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. إذن أمة الإسلام هي الأمة التي تبارك إبراهيم، وهي الأمة التي تتبع هذه الوصية، وهي الأمة التي سيباركها الرب لأنهم باركوا إبراهيم. لكن عند اليهود والمسيحيين هل بيباركوا إبراهيم في صلواتهم؟ أبدا. ده إبراهيم عندهم في العبر. هتلاقوا الكلام ده يا جماعة في الحلقة اللي أنا عملتها عن النبي إبراهيم، هتلاقيها تحت في وصف الفيديو. شوفوا المسيحية واليهودية بتعتقد إيه في النبي إبراهيم. نكمل قصتنا. المهم فعلا إبراهيم أطاع أمر الإله وخرج من حران، وبعد كده هنلاقي النص بيقول فذهب أبرام كما قال له الرب وذهب معه لوط. لوط ده يا جماعة كان ابن أخو سيدنا إبراهيم. المهم النصوص بتقول وكان أبرام ابن 75 سنة لما خرج من حران. إبراهيم خرج من حران ومعاه لوط، وإبراهيم كان عنده 75 سنة. بعدها حصل خلاف ما بين لوط وما بين إبراهيم وانفصلوا
عن بعض. لوط اختار ان هو يذهب للاردن، لكن ابراهيم اختار انه يسكن في ارض كنعان، وبعدها الرب جدد وعده لابراهيم. فالاله قال لابراهيم ايه بقى؟ لان جميع الارض التي انت ترى لك اعطيها ولنسلك الى الابد، واجعل نسلك كتراب الارض، حتى اذا استطاع احد ان يعد تراب الارض فنسلك ايضا يعد. اذا يا جماعه هنا ارض كنعان هتكون لنسل ابراهيم اللي هو نسل كبير جدا ولا يعد من الكثره. يعني الأرض بمنتهى البساطة مش لليهود فقط اللي خرجوا من نسل إسحاق ابن إبراهيم. ليه يا جماعة؟ لأن الواقع بيقول إن عدد اليهود في جميع أنحاء الأرض تقريبا حوالي 15 مليون، والنص هنا بيقول إن نسل إبراهيم هيكون عددهم كبير جدا جدا ولا يعد من الكثرة. فلما تشوف المسلمين داخلين تقريبا على 2 مليار وتشوف اليهود 15 مليون هتعرف وقتها النص هنا بيتكلم عن مين. واضحة؟ شكلها مش واضحة. خلينا نكمل بقى النصوص وما تستعجلش، في مفاجآت والله حاجه لوز العنب. المهم زي ما قلنا ان ابراهيم خرج من حران كان عنده 75 سنه، وفات عليهم كمان 10 سنين، يعني ابراهيم بقى عنده 85 سنه، ولسه لهذا الوقت ابراهيم ما كانش عنده اولاد لان كان سنه كبير وامراته ساره كانت عاقل. لكن حصل شيء غريب جدا، تعالوا نقراه مع بعض في سفر التكوين اصحاح 16. بيقول: واما ساره امراه ابرام فلم تلد له، وكانت لها جاريه مصريه اسمها هاجر، فقالت ساراي لأبرام: وذا الرب قد أمسكني عن الولادة، ادخل على جاريتي. يعني سارة هي اللي بترشح هاجر جاريتها لإبراهيم، فبتقول له ادخل على جاريتي لعلي أرزق منها ببنين. خدوا بالكم هنا ان سارة بتنسب الرزق ده لنفسها اللي هو المولود الذي سيأتي من هاجر، فبتقول ادخل على جاريتي لعلي أرزق منها ببنين. فسمع أبرام لقول ساراي، فأخذت ساراي امرأة أبرام هاجر المصرية جاريتها من بعد 10 سنين لإقامة أبرام في أرض كنعان، وأعطتها لأبرام رجلها زوجة له، فدخل على هاجر فحبلت، ولما رأت أنها حبلت صغرت مولاتها في عينيها. أولا نحب نركز على نقطة، واضح أن المولود المنتظر الذي سيأتي من هاجر هذا كان ذو أهمية بالغة. يعني سارة بتقول لإبراهيم ادخل على جارتي لعلي أرزق منها ببنين، وهاجر أم هذا المولود أكيد هتكون منتظرة المولود بتاعها، وإبراهيم أبوه اللي كان عنده في الوقت ده 85 سنة أكيد هو كمان متشوق أن يكون عنده طفل. إذا يبدو أن هذا الطفل المنتظر الذي سيأتي من هاجر والذي هو سيدنا إسماعيل كان محل اهتمام من الجميع. المهم بعد ما هاجر حملت من سيدنا إبراهيم وبقت حامل في سيدنا إسماعيل، دبت الغيرة ما بين سارة وما بين هاجر، وهنا هيحصل الافتراق ما بين سارة وما بين هاجر. نقرأ مع بعض النصوص. بتقول: فقالت ساراي لأبرام: ظلمي عليك، أنا دفعت جاريتي إلى حضنك، فلما رأت أنها حبلت صغرت في عينيها، يقضي الرب بيني وبينك. دي غيرة نساء. سارة راحت حرض إبراهيم على هاجر، بتقول له ده أنا بقت تستحقرني عشان هي بقت حامل وأنا مش حامل. المهم هنا كان تصرف ملفت للنظر جدا من سيدنا إبراهيم، فقال للسيدة سارة إيه: وذا جاريتك في يدك، افعلي بها ما يحسن في عينيك. يعني هي في إيدك، اللي أنت عايزة تعملي فيها اعملي فيها. طب وبعدين النتيجة؟ فأذلتها ساراي فهربت من وجهها. بعد ما السيدة هاجر تعرضت للذل من السيدة سارة وفقا لكتاب اليهود والمسيحيين، فالسيدة هاجر راحت هربت للبرية. طيب إيه اللي حصل يا ترى لما السيدة هاجر راحت هربت للبرية؟ حصل معاها موقف في غاية الغرابة. فهاجر لما راحت للبرية أو للصحراء، فالنصوص بتقول: فوجدها ملاك الرب على عين الماء في البرية، على العين التي في طريق شور. وقال، هنا الملاك بيكلم السيدة هاجر في البرية، فبيقول لها: يا هاجر جارية ساراي، من أين أتيت وإلى أين تذهبين؟ فقالت: أنا هاربة من وجه مولاتي ساراي. فهنا ملاك الرب هيبدأ يؤمر هاجر بأمر معين، ألا وهو فقال لها ملاك الرب: ارجعي إلى مولاتك واخضعي تحت يدها. وهيرجع الملاك يدي وعد في غاية الخطورة لهاجر، فبيقول لهاجر: وقال لها ملاك الرب: تكثيرا أكثر نسلك فلا يعد من الكثرة. وقال لها ملاك الرب: ها أنت حبلى فتلدين ابنا وتدعين اسمه إسماعيل، لأن الرب قد سمع لمذلتك. وهنا يا جماعة نلاحظ حاجتين في غاية الأهمية، إن الملاك قال لهاجر إن أنا سأجعل نسلك لا يعد من الكثرة، وده يفكرنا بإيه يا جماعة؟ بإن الوعد اللي كان لإبراهيم إن نسل إبراهيم الذي سيرث الأرض لا يعد أيضا من الكثرة. وطبعا نسل هاجر هو نسل إبراهيم، هي مش جايباه من الحرام. النقطة الثانية يا جماعة إن الملاك بشر هاجر وقال لها أنت حامل وهتولدي ولد وهتسميه إسماعيل. وإسماعيل معناه إيه يا جماعة؟ معناه الله يسمع.
طب ده ما بيفكرناش بحاجة مهمة جدا بتعجب زمايلي المسيحيين، ان هي دي نفس الطريقة اللي تمت بيها البشرى بميلاد المسيح في العهد الجديد. وهنلاقي الكلام ده في انجيل لوقا 31. الملاك برضو ظهر للسيدة مريم وقال لها: فقال لها الملاك: لا تخافي يا مريم، لأنك قد وجدت نعمة عند الله، وها أنت ستحبلين وتلدين ابنا وتسمي له يسوع. نفس الكلام ونفس طريقة البشرى اللي بشر بيها الملاك هاجر برضو بيبشر بيها المريم بميلاد المسيح. وهنا زي ما قال لها انت هتسميه اسماعيل، هنا برضو قال لها انت هتسميه يسوع. وده يدل على عظم قدر هاجر واسماعيل، عشان ما حدش بس من زمايل المسيحيين يقلل ويحقر منهم. فيا ريت زمايل المسيحيين ما يبتلعوش السموم بتاعه اليهود اللي بتحقر وتقلل من قدرهم. ليه؟ هنعرف في اخر الحلقه. المهم نكمل مع بعض بقى ونشوف التاتش اليهودي بتاع القصه بقى والاضافات والحبشتكنات اللي بيحطوها. اصل مش ممكن يعني ملاك يجي يبشر باسماعيل والملاك يكون من عند الله سبحانه وتعالى ويوعد هاجر ان نسلها هيكون كتير، وكمان الملاك اللي جاي من عند ربنا هو اللي يسمي سيدنا اسماعيل. احنا نقعد نمدح اسماعيل كده كتير ولا ايه؟ ما لازم ندي التاتش بتاعنا الجميل لليهود. المهم ان اليهود حطوا التاتش بتاعهم وقالوا عن سيدنا اسماعيل: وانه يكون انسانا وحشيا، يده على كل واحد ويد كل واحد عليه، وامام جميع اخوته يسكن. يعني اسماعيل ده هيكون وحشي، راجل يعني شرس جدا، وهيعادي الكل والكل هيعاديه. فولدت هاجر لأبرام ابنا، ودعا أبرام اسم ابنه الذي ولدته هاجر إسماعيل، وكان أبرام ابن 86 سنة لما ولدت هاجر إسماعيل لأبرام. فلغايه هنا اتولد سيدنا اسماعيل، وكان سيدنا ابراهيم عنده 86 سنه. بعد ما اتولد سيدنا اسماعيل الرب اقام عهد مع ابراهيم ونسله. ايه العهد ده؟ ان الرب جدد الوعد لابراهيم بميراث الارض، واعطى لابراهيم ونسله علامه على العهد ده، علامه ابديه هتكون في ابراهيم وفي نسله عشان يستحقوا هذا العهد الذي اقامه الله مع من؟ مع ابراهيم. ونركز ان كل ده بعد ميلاد اسماعيل وقبل ميلاد إسحاق. طيب النصوص بتقول: من الإله لإبراهيم فلا يدعى اسمك بعد أبرام، بل يكون اسمك إبراهيم، لأني أجعلك أبا لجمهور من الأمم، وأثمرك كثيرا جدا، وأجعلك أمما وملوك منك يخرجون. نركز يا جماعة هنا بقى العهد اللي هياخده الإله لإبراهيم ونسله. فبيقول الإله لإبراهيم: وأقيم عهدي بيني وبينك وبين نسلك من بعدك في أجيالهم عهدا أبديا لأكون إلها لك ولنسلك من بعدك. إذا هنا العهد من مين يا جماعة؟ ونركز كويس جدا: من الإله لإبراهيم والنسل إبراهيم. بص الإله بيقول لإبراهيم إيه؟ وأعطي لك ولنسلك من بعدك أرض غربتك كل أرض كنعان ملكا أبديا وأكون إلههم. إذا الأرض هتكون لإبراهيم والنسل إبراهيم، وهيكون ده عهد أبدي ما بين الإله وإبراهيم ونسل إبراهيم. وقال الله لإبراهيم: وأما أنت فتحفظ عهدي أنت ونسلك من بعدك في أجيالهم. طب إيه علامة العهد أو الأمارة بتاعة العهد اللي هو هيكون لإبراهيم والنسل إبراهيم؟ ركزوا كده، النصوص بتقول: هذا هو عهدي الذي تحفظونه بيني وبينكم وبين نسلك من بعدك. العهد ده يا إبراهيم أنت لازم تحفظه، والعلامة دي لازم تحفظها يا إبراهيم ليك ولنسلك من بعدك، اللي هي إيه؟ يختن منكم كل ذكر. إيه؟ يختن منكم كل ذكر فتختنون في لحم غرلتكم فيكون علامة عهد بيني وبينكم. ابن 8 أيام يختن منكم كل ذكر في أجيالكم، وريد البيت يعني اللي اتولد في بيتك، والمبتاع بفضة من كل ابن غريب ليس من نسلك. يعني حتى اللي انت اشتريتهم كمان بالفضة يا إبراهيم لكن موجودين في بيتك لازم دول برضو يختتنوا. يختن ختانا وريد بيتك والمبتاع بفضتك فيكون عهدي في لحمك عهدا أبديا. إذا علامة العهد يا جماعة لإبراهيم والنسل إبراهيم اللي هي الختان. طب واللي مش هيختتن ده وضعه إيه؟ النص اللي بعدها بيقول: وأما الذكر الأغلف الذي لا يختن في لحم غرلته فتقطع تلك النفس من شعبها، إنه قد نكث عهدي. الله على الكلام الجميل ده. نلخص بقى الأحداث دلوقتي وما تزهقوش من التكرار، لأن أنا عايز أرتب المعلومات عشان المعلومات كتيرة ولسه هتكتر، بس إحنا مع بعض في السرنكسين إن شاء الله. المهم لغايه دلوقتي ان ابراهيم
ولد إسماعيل. بعد ما إبراهيم ولد إسماعيل الرب أعطى عهد لمين؟ لإبراهيم والنسل إبراهيم من بعده. الرب قال لإبراهيم يا إبراهيم أنت ونسلك هتاخدوا كل أرض كنعان، أنت يا إبراهيم ونسلك. نسلك اللي هو مين؟ اللي هو إسماعيل، لأن إسماعيل هو اللي كان مولود لغاية دلوقتي. طيب وكمان الإله قال لإبراهيم هتاخد كل أرض كنعان وأنا هكون إلهكم، والعلامة بتاعت هذا العهد إن أنت يا إبراهيم تختتن ويختتن كل ذكر من نسلك، أو حتى اللي أنت اشتريتهم وموجودين في بيتك برضو لازم يختتنوا يا إبراهيم. لكن اللي مش هيختتن ده كده يقطع من هذا العهد لأنه نكث عهد الإله. وهنا السؤال يا جماعة، علامة العهد اللي هي الختان مين اللي بيطبقها؟ مفيش غير اليهود والمسلمين. طب المسيحيين بيختتنوا؟ لا، المسيحيين ما بيختتنوش اطلاقا. اذا المسيحيين نكثوا عهد الاله. ده حتى الاله في المسيحيه اللي هو المسيح الاله المتجسد اختتن يا جماعه علشان يحافظ على هذا العهد. هنلاقي الكلام ده في انجيل لوقا 2 بيقول ولما تمت 8 أيام ليختنوا الصبي سمي يسوع. إذا المسيح حافظ على هذا العهد والمسلمين حافظوا على هذا العهد، لكن المسيحيين نكثوا هذا العهد وفقا لكلام بولس اللي قال لهم إيه؟ إن اختتنتم لن ينفعكم المسيح شيئا، والشريعة دي ما تلزمناش، وإحنا مبررين من غير الناموس، والمسيح خلصنا ومش عارف إيه. ليه؟ بولس خلى المسيحيين ينكثوا عهد الإله. المسيحيين مش ورا بولس وتركوا عهد الإله اللي إحنا كمسلمين لغاية دلوقتي محافظين عليه، ألا وهو علامة العهد وهو الختان. وما دام المسلمين بيختنوا ومحافظين على علامة العهد إذا لهم الحق في أرض كنعان. طب يا محمود ماشي، أنت قلت إن الرب أعطى العهد لإبراهيم ولنسل إبراهيم اللي هو هيرثوا الأرض، وإن الرب هيكون إلههم، وعلامة العهد دي اللي هي الختان. طب هل يا محمود إسماعيل ده اختتن علشان يكون داخل من ضمن هذا العهد ويكون هذا العهد والوعد تحقق أيضا لإسماعيل؟ هقول لك إن سيدنا إبراهيم وفقا للكتاب المقدس أول لما سمع الوعد ده من الإله وسمع هذه العلامة بتاعت العهد اللي هي الختان أخذ إسماعيل وراح ختنه. هنلاقي الكلام ده في نهاية الإصحاح في التكوين 17:22 بيقول فلما فرغ من الكلام معه صعد الله عن إبراهيم فأخذ إبراهيم إسماعيل ابنه وجميع ولدان بيته وجميع المبتاعين بفضته كل ذكر من أهل بيت إبراهيم وختن لحم غرلتهم في ذلك اليوم عينه كما كلمه الله. وكان إبراهيم ابن 99 سنة حين ختن في لحم غرلته، وكان إسماعيل ابنه ابن 13 سنة حين ختن في لحم غرلته. في ذلك اليوم عينه ختن إبراهيم وإسماعيل ابنه. أهو بيقولك في نفس اليوم اللي إبراهيم أخذ فيه الوعد والعهد ده وعلامة العهد أخذ ابنه إسماعيل وختنه بعد ما اختتن سيدنا إبراهيم. إذا يا جماعة إلى الآن الوعد والعهد الذي كان من الله لإبراهيم ولنسله قبل ميلاد إسحاق، نركز يا جماعة، قبل ميلاد إسحاق هذا الوعد يشمل أيضا إسماعيل، لأن إسماعيل ده من نسل إبراهيم، ده رقم واحد. والوعد ده أعطي من الله لإبراهيم ولنسله قبل ميلاد إسحاق، يعني إسماعيل موجود، يعني هذا الوعد يشمل إسماعيل. وكان هناك علامة لهذا العهد ألا وهي الختان. أول ما إبراهيم سمع هذا الكلام وسمع هذه العلامة راح ختن ابن إسماعيل. إذن الوعد من الله سبحانه وتعالى يشمل أيضا إسماعيل ويشمل أيضا إرث إسماعيل وحقه في إرث الأرض. عشان زميل المسيحيين بلعوا كلام اليهود وقالوا أصل إسماعيل ده مش ابن الموعد، مالوش عهد، مالوش وعد، مالوش أي حاجة خالص، وكل حاجة هتأتي من إسحاق والأرض الإسحاق والنبوة في نفس إسحاق ومش عارف مين، لكن إسماعيل ده مالوش أي حاجة خالص. نصوص كتابك يا زميلي المسيحي صدقني. المهم بعد ما الإله أعطى الوعد لإبراهيم ولنسل إبراهيم وكان سيدنا إسماعيل وقتها عنده 13 سنة، بعد كده جت البشرى بميلاد إسحاق. وهنشوف هنا النصوص اللي بتعجب جدا بقى ايه اليهود وزمايل المسيحيين واللي هم فاكرين ان هم بقى يقيم عليك الحجة يا محمود كده وبتاع ومش عارف مين. تعالوا نشوف البشارة بإسحاق. تعالوا نقرأ النصوص دي ونعلق عليه مع بعض. هتلاقي النصوص بقى بتبشر بإسحاق بتقول وقال الله لإبراهيم ساراي امرأتك لا تدع اسمها ساراي بل اسمها سارة وأباركها وأعطيك أيضا منها ابنا أباركها فتكون أمما وملوك شعوب منها يكونون. هنا هو الإله بيبشر إبراهيم بمين؟ بميلاد إسحاق. بص ردة فعل إبراهيم وفقا للنصوص بتقول إيه؟ فسقط إبراهيم على وجهه وضحك
فضحك وقال في قلبه هل يولد لابن 100 سنة؟ يعني أنا إبراهيم دلوقتي عندي 100 سنة، فهل أنا هيكون لي ابن وأنا عندي 100 سنة؟ وهل تلد سارة وهي بنت 90 سنة؟ وقال إبراهيم لله ليت إسماعيل يعيش أمامك. يا الله، يعني أهو في عز البشرى بإسحاق سيدنا إبراهيم ما كانش مستغرب، فقال له يا رب يعني خلاص، يعني يا ريت بس اسماعيل يعيش امامك، يعيش في خدمتك، يعيش في رعايتك. يعني سيدنا ابراهيم اساسا ما كانش محتاج لسيدنا اسحاق وفقا لهذه النصوص، بيقول يا رب يعني انا مش طمعان والله، انا عايز بس اسماعيل يعيش امامك، يعيش امامك يعني يعيش في خدمتك ويعيش في رعايتك. وبعد ده كله يرجع زمايل المسيحيين يقول لك اصل اسماعيل ده ملوش حاجه وملوش قيمه ولا يجي منه نسل ولا بتاع ولا وعد ولا اي حاجه، وكل حاجه لمين؟ لاسحاق. اذا كان سيدنا ابراهيم اللي هو والد اسماعيل واسحاق وفقا لكتابك لما بشر باسحاق قال له يا رب مش عايز، يعني انا مستغرب، وده استعجاب فعلا، بس يا ريت انا بتمنى ان اسماعيل يعيش امامك. فالاله قال لابراهيم ايه في تكمله النصوص؟ قال له فقال الله بل سارة امرأتك تلد لك ابنا وتدعو اسمه اسحاق واقيم عهدي معه عهدا ابديا لنسله من بعدي. ده النص اللي بيعجب اليهود والمسيحيين جدا، ان العهد هيكون مع اسحاق ونسل اسحاق، واقيم عهدي معه عهدا ابديا لنسله من بعدي. طيب ماشي. وبالنسبه لاسماعيل تكمله النصوص بتقول واما اسماعيل فقد سمعت لك فيه، يعني انا هستجيب لك يا ابراهيم في اللي انت قلته ايه عن اسماعيل. طب ابراهيم كان طالب ايه من الرب؟ كان بيقول ليت اسماعيل يعيش امامك، يعني يعيش في خدمتك، يعني يعيش ليك يا رب. فالاله بيقول له واما اسماعيل فقد سمعت لك فيه ها انا اباركه واثمره واكثره كثيرا جدا 12 رئيسا يلد واجعله امه كبيره. ايه؟ واجعله امه كبيره. اسماعيل يا جماعه هيكون امه كبيره. لسه في مفاجات اتقالوا، بس المهم بنكمل بنقول ولكن عهدي أقيمه مع إسحاق الذي تلده لك سارة في هذا الوقت في السنة الآتية. هنا اليهود والمسيحيين بيقولوا بس بقى محمود ستوب، اوف بس يا باشا كده شوية. هنا الله قال إن العهد هيكون مع إسحاق ونسل إسحاق، يعني إسحاق أهو هو اللي هيأتي بقى من نسل النبوة وهو اللي يستحق الأرض، لأن إبراهيم أخذ الوعد في إسحاق لكن مش في إسماعيل. والكلام ده يا جماعة هو اللي قائم عليه إنكار نبوة سيدنا محمد، لأن سيدنا محمد أتى من سيدنا إسماعيل، وقائم عليه اليهودية والمسيحية كلها تقريبا. طيب تعالوا نفند الكلام ده واحدة واحدة ونوضح لليهود وللمسيحيين إن هذا الكلام وهذا الفهم مغلوط وكله بالدليل. أولا هنمسك سياق هذا الكلام الذي قيل عن إسحاق اللي هو وأقيم معه عهدي عهدا أبديا، ونشوف سياق الإصحاح. هل بيقول إن الوعد والعهد كان لإسحاق فقط ولا كان لإسحاق وإسماعيل؟ هنلاقي يا جماعة إن بداية الإصحاح نفسه اللي فيه الوعد والعهد اللي هو الإسحاق، بداية الإصحاح ده بتقول الآتي: الإله كان بيقول لإبراهيم في النص رقم 5: فلا يدعى اسمك بعد أبرام بل يكون اسمك إبراهيم لأني أجعلك أبا لجمهور من الأمم وأثمرك كثيرا جدا وأجعلك أمما وملوك منك يخرجون. فهنا الإله قال لإبراهيم وعده إن أنا يا إبراهيم سأثمرك كثيرا جدا. طب هذا الوعد بقى اللي في بداية الإصحاح ده تحقق في مين؟ تحقق في إسحاق ولا في إسماعيل؟ تحقق في إسماعيل. والدليل هتلاقيه في نفس الإصحاح بعد 15 نص كده، ننزل النص رقم 20 هتلاقي النص بيقول عن إسماعيل: وأما إسماعيل فقد سمعت لك فيه ها أنا أباركه وأثمره وأكثره كثيرا جدا. وأكثره كثيرا جدا 12 رئيسا يلد وأجعله أمة كبيرة. يبقى هنا النبوءة والوعد اللي كان لإبراهيم اللي هو أثمرك كثيرا جدا تحققت في نفس الإصحاح عن طريق مين؟ عن طريق إسماعيل. ده حتى كمان لما الملاك ظهر لهاجر في البداية خالص قبل ميلاد إسماعيل قال لها إن إسماعيل ده هيكون منه أثمره وأكثره كثيرا جدا ولا يعد من الكثرة. النص اللي احنا قرأناه مع بعض في سفر تكوين 16:9-10: فقال ملاك الرب ارجعي إلى مولاتك، بيكلم هاجر، واخضعي تحت يدها. وقال ملاك الرب تكثيرا أكثر نسلك فلا يعد من الكثرة. إذا هنا يا جماعة الرب لما تنبأ ووعد إبراهيم بإن أثمرك كثيرا جدا يا إبراهيم، هذا الأمر تحقق في مين؟ تحقق لإبراهيم عن طريق إسماعيل عليه السلام. وادي النصوص بتقول وأثمرك كثيرا جدا. طيب دي نقطة. النسل بقى اللي هو هيكون بتاع إبراهيم اللي هو هيكون كتير جدا اللي هو جه من إسماعيل، ده ليه حق في الأرض ولا ملوش حق في الأرض؟ نرجع لأصل الوعد اللي كان من الإله لإبراهيم في البداية خالص قبل ميلاد إسحاق وقبل ميلاد إسماعيل. طيب هنلاقي إن الوعد أصلا اللي كان لإبراهيم في إصحاح 13 فالإله بيكلم إبراهيم بيقول له: لأن جميع الأرض التي أنت ترى لك أعطيها
ولنسلك الى الابد. خد بالك ان الرب اهو بيقول لابراهيم انت ونسلك هتاخدوا الارض دي. طب وصف النسل بتاع ابراهيم ايه؟ بيقول واجعل نسلك كتراب الارض حتى اذا استطاع احد ان يعد تراب الارض فنسلك ايضا يعد. فاذا نسل ابراهيم اللي هو الكثير الذي تحقق من اسماعيل عليه السلام سيرث الارض بنص الكتاب. ثانيا نقطة انا قلتها وهعيدها تاني في عجالة، ان الاله اصلا لما اعطى واقام العهد مع ابراهيم ونسل ابراهيم كان اسماعيل بس اللي موجود، لكن اسحاق ما كانش لسه موجود. لما الاله برضو بعد ما اعطى لابراهيم هذا العهد اداله علامة على هذا العهد اللي هو ايه؟ الختان، اللي هي النصوص اللي كانت موجودة في اصحاح 17 من سفر التكوين لما الاله قال لابراهيم واقيم عهدي بيني وبينك وبين نسلك من بعدك في اجيالهم عهدا ابديا لاكون الها لك ولنسلك من بعدك واعطي لك ولنسلك من بعدك. اهو هيعطي له الارض، ارض غربتك، كل ارض كنعان ملكا ابديا واكون الههم. الوعد ده يا جماعه كان من الاله لابراهيم ونسله في وجود اسماعيل، ما كانش فيه اسحاق. يبقى باي وجه حق يا زميلي المسيح ويا يهودي هتيجي تقول اصل الوعد والعهد ده لا يشمل اسماعيل؟ ده غير ان علامه العهد زي ما احنا ما قرانا ولا داعي للتكرار وهي ان هو الختان، وزي ما احنا ما قرانا ان ابراهيم اول ما سمع كده اخذ نفسه اخذ اسماعيل وراحوا اختتنوا علشان اسماعيل يتحقق في العهد وعلامه هذا العهد. يبقى باي وجه يا زميل المسيح ويا يهودي هتقولوا ان اسماعيل ملوش حق في هذا العهد؟ النقطه اللي بعد كده، بعد ما اثبتنا من الكتاب واثبتنا حقيه اسماعيل في الارث والعهد وتحقق فيه كل هذه الامور، تعالوا نشوف بقى النص اللي بيستشكل بيه بقى زمايل المسيحيين ومن قبلهم اليهود، اللي هو كان بيقول ولكن عهدي أقيمه مع إسحاق الذي تلده لك سارة في هذا الوقت في السنة الآتية. فهنا زمايل المسيحيين ومن قبلهم اليهود بيقول لك أهو الوعد حصرا وقصرا هيأتي من إسحاق فقط. الكلام ده يا جماعه مش صحيح. الاله بيقول ان العهد هاقيمه مع اسحاق الذي تلد لك ساره السنه الاتيه، لسه هتولده السنه اللي جايه. طب هل ده ينفي ان يكون العهد لاسماعيل؟ يعني لما الاله يقول عهدي ساقيمه مع اسحاق لما يتولد السنه الجايه، يبقى ده بينفي ان العهد سيكون لاسماعيل؟ ما احنا لسه يا جماعه قارئين ان اصلا ابراهيم اخذ العهد له ولنسل إبراهيم قبل ميلاد إسحاق أصلا، وكان سيدنا إسماعيل موجود وكان عنده 13 سنة، وعلامة العهد اللي هي الختان تحققت في إبراهيم وتحققت في إسماعيل. فلما الإله أخذ هذا الوعد وهذا العهد لإبراهيم ونسله من بعده في وجود إسماعيل تأتي البشرى بإسحاق، فإبراهيم قال له ليت إسماعيل يعيش أمامك، خلي بس يا رب إسماعيل يعيش أمامك، أنا خلاص يعني يا رب أنا راضي، خلي إسماعيل يعيش أمامك. فالإله قال له لا لا لا، بل سارة ستلد، وكمان المولود اللي هتولده السنة اللي جاية أنا هأقيم عهدي معه عهدا أبديا. يبقى ده لا ينفي أن يكون في عهد لسيدنا إسماعيل، لأن أصلا العهد اتاخد قبل ميلاد إسحاق زي ما قلت مرارا وتكرارا. إذن يا زمايلي المسيحيين ومن قبلكم اليهود ما لكمش أي حجة في الكلام ده. وتعالوا دلوقتي بقى نروح في البهاريز والنقطة في غاية الأهمية وفي غاية اللي هو اللي أنت بتقوله ده محمود. طيب عايز تقول يا حودة، عايز أقول لك تعالى نشوف أصلا بداية النبوءة اللي اتقالت لإبراهيم قبل ميلاد إسماعيل وقبل ميلاد إسحاق. الإله كان وعد إبراهيم إن هيكون منه أمة عظيمة. حصل ولا لأ؟ فاكرين؟ شكلكم مش فاكرين. تعالوا نقرأ برضو ونفكركم بالنص مرة تانية. هنلاقي في سفر التكوين إصحاح 12 الإله قال لإبرام في البداية خالص، ولا في إسماعيل ولا إسحاق، الإله قال لإبراهيم وقال الرب لأبرام اذهب من أرضك ومن عشيرتك ومن بيت أبيك إلى الأرض التي أريك فأجعلك أمة عظيمة. أهو الإله هيجعل إبراهيم أمة عظيمة، وأباركك وأعظم اسمك وتكون بركة، وأبارك مباركيك ولاعنك ألعنه وتتبارك فيك جميع قبائل الأرض. والأمة دي هيكون لها الأرض بالمناسبة. بص في النص السبع بيقول إيه؟ وظهر الرب لأبرام وقال لنسلك أعطي هذه الأرض، فبنى هناك مذبحا للرب الذي ظهر له. هنا بقى السؤال اللي أنا سألته قبل كده، بس دلوقتي بقى هنسأله مرة تانية وهنزود بقى الأدلة الجميلة بتاعتنا. مين الأمة العظيمة التي ستأتي من إبراهيم؟ المفاجأة إن الأمة العظيمة التي وعد بها الإله إبراهيم قبل ميلاد إسماعيل وقبل ميلاد إسحاق، الأمة العظيمة دي يا جماعة هي الأمة التي ستأتي من إسماعيل، وهي الأمة الإسلامية. حودة انت بالايد اليمين والشمال، طب ايه اللي انت بتقوله ده يا حوده؟ انت مين اللي قال لك ان الامه العظيمه دي هي اللي هتكون الامه اللي جت من اسماعيل اللي هي الامه الاسلاميه؟ ما يمكن الامه دي الامه اللي جت من اسحاق ومقصود بيها بني اسرائيل. دليلك بقى يا حوده عشان ايه انا
خلاص جبت اخر منك وشكلي اغزك في رقبتك. بس اهدى عليها، تعال نقرا مع بعض كده الدليل ان الامه العظيمه دي هي الامه التي خرجت من نسل اسماعيل وهي الامه الاسلاميه. تعال نشوف بقى في سفر التكوين النص 17 و18. الاله بقى كان بيتكلم عن طريق الملاك مع هاجر. بص الاله قال ايه لهاجر بقى: فسمع الله صوت الغلام اللي هو اسماعيل، لان الكلام هنا لمين؟ لهاجر. فسمع الله صوت الغلام ونادى ملاك الله هاجر من السماء وقال لها: ما لك يا هاجر لا تخافي، لأن الله قد سمع لصوت الغلام اللي هو إسماعيل، لأن الله قد سمع لصوت الغلام حيث هو. قومي احملي الغلام وشدي يدك به لأني سأجعله أمة عظيمة. إيه؟ الملاك من السماء بيقول للهاجر عن إسماعيل إيه؟ لأني سأجعله أمة عظيمة. يلا يا زميل المسيح، النصين قصاد بعض اهو. ادي اول نص في سفر التكوين اصحاح 12 وعدد 2، الوعد من الله لابراهيم بيقول له فاجعلك امه عظيمه، والوعد ده تحقق في مين؟ تحقق في اسماعيل. وادي النص قدامك اهو في سفر التكوين 21:18، النص بيتكلم عن اسماعيل على لسان الملاك اللي هو بيتكلم على الله نفسه، بيقول لاني ساجعله امه عظيمه. امه عظيمه، امه عظيمه. والسؤال الان لكل منصف، لكل من يسمعني: هل يحق لك يا زميل المسيح ومن قبلك اليهودي انك تقول اصل اسماعيل ليس له الحق في الارث ولا الموعد ولا النبوه؟ وهسالك السؤال اللي محدش هيجاوب عليه للاسف: ما هو اسم الامه العظيمه التي وعد الله بها ابراهيم وتحققت عن طريق اسماعيل؟ ما هي الامه العظيمه التي خرجت من نسل اسماعيل؟ وما هي عظمه هذه الامه التي خرجت من نسل اسماعيل؟ مفيش امه عظيمه خرجت من نسل اسماعيل الا امه محمد حبيبي صلى الله عليه وسلم. عظمة الأمة دي اللي خرجت من إسماعيل هتكون في إيه؟ الأمة دي هتكون عظيمة بإيه؟ دول كانوا شوية بدو جاهلية، كل حياتهم زنا ودعارة وخمور وقد بنات وقتل وقبلية وعنصرية وحاجة إيه؟ جاهلية جاهلية. فين العظمة في هذه الأمة؟ عظمة هذه الأمة التي خرجت من إسماعيل لم تتحقق إلا بميلاد محمد صلى الله عليه وسلم. لم تتحقق هذه العظمة إلا بوجود الإسلام. هل لسه هتكبر يا زميل المسيحي؟ يعني بالعقل كده، أمة كاملة ألا يكون لها رسول؟ ما فيهاش رسول؟ أمة عظيمة، أمة كبيرة العدد كمان، الأمة دي مش هيكون عندها رسول بأي وجه من الحق اللي انت عايز تقول إن أمة كبيرة عظيمة وما فيهاش رسول. إذا كان كتابك أقر أن هذه أمة وأن هذه أمة عظيمة، إذا لابد أن يكون لها رسول، وإلا يبقى الإله تركهم كده من غير رسول. فهل هذا من العدل؟ ورغم أن أنا قدمت الأدلة على كلامي، لكن أنا لسه ما خلصتش، عندي مزيد من الأدلة، ومعلش استحملوني الحلقة يمكن طويلة شوية لكن برضو لسه في مفاجأة. طيب احنا قلنا ان الاله قال لإسماعيل في سفر التكوين الإصحاح 17 والعدد 20: وأما إسماعيل فقد سمعت لك فيه، ها أنا أباركه. إسماعيل مبارك يا زميل المسيح، إسماعيل مبارك يا زميل المسيح، عشان ما تحقرش ولا تقلل منه، ده بنص كتابك والإله هو اللي باركه. ها أنا أباركه وأثمره وأكثره كثيرا جدا، 12 رئيسا يلد وأجعله أمة كبيرة. يبقى دي كتابك لما كان وعد إبراهيم في البداية إنها تكون منه أمة عظيمة، هنا برضو الكتاب بيقول عن نسل إسماعيل وعن إسماعيل إن هو هيكون أمة كبيرة. هنا بقى بتبدأ المراوغات، بيجي لك زميل المسيح لك: محمود فشلك يا باشا، المقصود بأمة عظيمة يعني أمة كبيرة في العدد بس. خلاص يا محمود انا لقيتها، أمة عظيمة يعني أمة كبيرة وخلاص، ماليش دعوة، ما فيهاش عظمة، ملهاش أي عظمة، هي بس كتير، عددهم كتير وخلاص. أو حتى محمود النص قدامك واللي أنت بتقرأه بيقول إيه؟ وسأجعله أمة كبيرة. هقول لك أولا النص اللي أنت بتقرأه دلوقتي في سفر التكوين 17:20 وسأجعله أمة كبيرة، هتلاقيه في التراجم العربية بيقول وسأجعله أمة عظيمة، والتراجم الإنجليزية كلها تقريبا بالإجماع بتقول great nation يعني أمة عظيمة. ده حتى ترجمة برينتون دي يا جماعة بالإنجليزية مترجمة من النص السبعيني. النص السبعيني ده اللي هو نص يوناني، نص يوناني لإيه؟ للعهد القديم اللي هو العبري، يعني القديم عبري، العبري ده اترجم إيه؟ النص السبعيني. النص السبعيني ده على فكرة بولس كان بيقتبس منه، والنص السبعيني ده اللي كان كتبة العهد الجديد تقريبا كلهم بيقتبسوا من النص السبعيني ده بالمناسبة. المهم ان النص السبعيني ده ترجم إلى الإنجليزية في ترجمة اسمها برينتون. ترجمة برينتون دي بتقول على نفس هذا النص برضو and I will make him a great nation. إذن النص السبعيني أهو برضو بيقول أمة عظيمة.
واحد يقول لك يا محمود يا ابن الحلال، ما هو أمة عظيمة أو جريت نيشن دي يعني ممكن ينفع برضه إن يكون معناها أمة كبيرة في اللغة الإنجليزية والدنيا تمشي. هقول لك يا حبيب قلبي، ليس كل أمة عظيمة هي بالضرورة كبيرة العدد. بالعقل كده مش كل أمة عظيمة تكون كبيرة العدد، ممكن أمة عظيمة لكن عددها يكون قليل، مش شرط تكون كبيرة العدد. فما تلزمنيش تقول لي إن أمة عظيمة يعني بالضرورة إن ده عظمتها في العدد بتاعها بس. طيب ده غير إن عندي ليك مفاجأة ظريفة جدا. تعال نشوف بعض تفاسير اليهود بتقول لك ما معنى أمة كبيرة في هذا النص اللي هي معناها أمة عظيمة، وبتوضح إيه عظمة هذه الأمة. عايزك بقى إيه تمخمخ معايا يا زميل المسيح النص وبنقرأه في التكوين 17:20 اللي هو وأما إسماعيل فقد سمعت لك فيه وها أنا أباركه وأثمره وأكثره كثيرا جدا 12 رئيسا يلد وأجعله أمة كبيرة. بص بقى يا باشا تفاسير اليهود. أول تفسير معانا هو تفسير يهودي من القرن ال13 لمؤلفه باشا بن آشر اللي هو التفسير رابينيو بهايا. بص بيقول إيه يا باشا؟ بيقول وسأجعل له أمة عظيمة أو نسلا عظيما. بيقول فقد كتب رابينيو شانيل نلاحظ أن هذه النبوءة قد تحققت لهم فقط بعد 2333 سنة. وكتب الحاخام شافيل أن هذا رقم دقيق إذ يرى أن إبراهيم قد ختن في عام 2047 بعد الخلق. بالمناسبة يا جماعة إن اليهود والمسيحيين بيؤمنوا إن بداية الخلق وخلق آدم كانت من حوالي 6000 سنة. أيوة 6000 سنة. إزاي واليهود برضو كده؟ ما تسألنيش. المهم التفسير بيقول إن إبراهيم قد ختن في عام 2047 بعد الخلق، وتأسس الدين الإسلامي عام 4374 بعد الخلق، واحتاج الإسلام لمدة 10 سنوات أخرى حتى بدأ ينتشر في جميع أنحاء العالم، وبهذا نصل إلى العام 2333 بعد ختام أبراهام أو إبراهيم، وهو تاريخ هذا التنبؤ. وهذا هو تاريخ هذا التنبؤ. يعني أدي تفاسير اليهود بتقول إن الإله لما قال لإبراهيم عن إسماعيل وأما إسماعيل فقد سمعت لك فيه وأجعله أمة كبيرة، بيقول لك أن هذا تنبؤ بميلاد الأمة الإسلامية وبميلاد الدين الإسلامي. ده تفسير اليهود يا جماعة. فالتفسير بيكمل وبيجاوب على السؤال ليه يا ترى أمة الإسلام جت من بعد إسماعيل بكل هذه المدة اللي هو حوالي 2333 سنة. بيقول لم يكن هذا التأخير بسبب خطاياهم، لأنهم كانوا يتطلعون إلى تحقيق تلك النبوءة. برضو بيؤكد أن هذه نبوءة بالدين الإسلامي، نبوءة في كتابك يا زميلي المسيحي بالدين الإسلامي. طيب خلال كل تلك السنوات وبمجرد أن أصبحت النبوة حقيقة غزا الإسلام العالم المتحضر مثل الإعصار. والله أنا أقول الله أكبر. آدي تفاسير اليهود بتتكلم عن نبوءة في كتابكم يا زميلي المسيحيين بمجيء الإسلام الذي غزا العالم المتحضر من وجهة نظرهم يعني مثل الإعصار. تعالوا ناخد تفسير لراباي يهودي آخر ألا وهو راباي كان في القرن العاشر اسمه رابينيو شانيل. بيفسر طبعا النص اللي هو بتاع التكوين 17:20 اللي هو بيتكلم عن إسماعيل اللي هو سيأتي من إسماعيل أمة عظيمة أو أمة كبيرة. بيقول نرى من سجلاتنا التاريخية أن هذه النبوءة تحققت بعد تأخير دام 2333 سنة. اختتن إبراهام في عام 2047 وفقا لسيد الحضروت، ونشأت العقيدة المحمدية في عام 4384 بالضبط بعد 2333 عاما. إذن هذا الحاخام أيضا يؤكد أن هذا النص الموجود في سفر التكوين تحققت هذه النبوءة بميلاد ونشأة العقيدة المحمدية اللي هو دين الإسلام. دي نبوءة في كتابك يا زميل المسيح. الشاهد من الكلام دي كتابك يا زميل المسيح أمة عظيمة، أمة كبيرة، أمة خرجت من إسماعيل، وهذه الأمة هي الأمة المحمدية، هي الأمة الإسلامية بنص تفاسير اليهود. عايز تفاسير تاني؟ تعال نشوف نسخة UBS وهي أشهر نسخة نقدية على مستوى العالم بتفسر النص اللي احنا بنتكلم عنه في سفر التكوين 17:20 اللي هو بتاع أمة كبيرة ستخرج من إسماعيل. شوف المفاجأة الرهيبة، فسروا النص ده ازاي. قالوا الآتي وسأجعله أمة عظيمة. يقول هكذا قيل عن إبراهيم في التكوين 12:2. انظر هناك للمناقشة. أوبا، يعني هنا نسخة UBS بتقر ان النص اللي بيتكلم عن إسماعيل في التكوين 17:20 وبيقول أمة كبيرة أو أمة عظيمة ستخرج من إسماعيل، بيقول لك إن هو ده المقصود بالأمة العظيمة التي كانت ستخرج من إبراهيم في سفر التكوين 12:2. بيقول لك روح اتفضل يا باشا ارجع كده للتكوين 12:2 انظر المناقشة هناك. والUBS دي يا جماعة دي أشهر نسخة نقدية، مش كتاب معمول تحت السلم لجمعيات الكتاب المقدس المتحدة، حاجة يعني إيه عالمية. طيب تعال نرجع للتكوين 12:2 ونشوف النصوص اللي هو
فبيقول لك ارجع ليها اللي هي بتتكلم عن الامه العظيمه. فكانوا بيقولوا عنها ايه بقى؟ شوف بيناقشوا جمله ساجعلك امه عظيمه ازاي، شوف بيوضحوا ما معنى كلمه عظيمه. بيقول وساجعلك امه عظيمه تتبع العبريه حرفيا، المعنى هو ساجعلك امه عظيمه. بيقول ليس الامر ان يتحول رجل واحد الى امه، بل ان نسله سيصبح امه عظيمه. قد تتم صياغه هذا على سبيل المثال ساعطيك العديد من الاطفال وسيزداد نسلك حتى يصبحوا امه. بيقول لك يعني ممكن البعض يظن ان امه عظيمه يعني هيكون عندك اولاد كتير، واولادك كتير دول سيصبحوا امه. فهنا بقى هيبدا يوضح هذا الكلام. وهل المقصود بامه عظيمه اللي هو عظيمه في العدد فقط؟ فبيقول الامه تترجم كلمه عبريه تشير الى بلد منظم سياسيا باراضيه الخاصه. يعني مش عظيمه في العدد وخلاص، لا ده عنده اراضيه الخاصه. الامه العظيمه تؤهلها من حيث تعداد سكانها وقوتها ومكانتها، اي ان هذه الامه ليست عظيمه في العدد فقط، بل هذه الامه لها اراضي خاصه بها وعظيمه في العدد ولها قوتها ولها مكانه ايضا. لذلك تقول احدى الترجمات سيصبح ذريتك امه قويه. هذا زميلي المسيحي، إذا أمة عظيمة مش مقصود بها أمة كتيرة خلاص، لا أمة كتيرة ولها أراضي ولها مكانة ولها مقام كبير جدا. وأنا بسألك وهفضل أسألك، إيه هي الأمة العظيمة اللي خرجت من إسماعيل؟ اسمها إيه؟ وما عظمة هذه الأمة؟ ومتى تحققت عظمة هذه الأمة؟ اليهود أهو بعض تفسيرهم قالوا لك إن الأمة العظيمة دي هي أمة الإسلام. أنت هتقول إيه يا زميلي المسيحي؟ لسه هتكابر؟ بقى نقطة أخيرة، أنا عارف إن الوقت بيضغط عليا جدا وحضراتكم بتضغطوا عليا من حيث الوقت، والله العظيم مش بإيدي، والله وربي يعلم مش بإيدي. طيب نقطة أخيرة نختم بها الحوار ده، حجة أخرى بيستدل بها اليهود والمسيحيين على أن سيدنا إسماعيل لن يرث. فاليهود بدأوا يستدلوا بمين؟ بقول سارة. قول سارة إمتى؟ سارة دي اتولد لها إسحاق، بعد ما البشرى بقى تحققت بميلاد إسحاق اتولد لها إسحاق وتحققت البشرى. تعالوا نقرأ مع بعض تكملة القصة في إصحاح 21 من سفر التكوين. بيقول فحبلت سارة وولدت لإبراهيم ابنا في شيخوخته في الوقت الذي تكلم الله عنه، ودعا إبراهيم اسم ابنه المولود له الذي ولدته له سارة إسحاق، وختن إبراهيم إسحاق ابنه وهو ابن 8 أيام كما أمره الله. إذا إسحاق ختن، دخل برضه ضمن العهد، ما عندناش أي مشاكل بالمناسبة. طيب وكان إبراهيم ابن 100 سنة حين ولد له إسحاق ابنه، فكبر الولد وفطم، وصنع إبراهيم وليمة عظيمة يوم فطام إسحاق، ورأت سارة ابن هاجر المصرية الذي ولدته لإبراهيم يمزح. هنا بقى سارة لما خلفت إسحاق لقت إسماعيل بيمزح بيهزر بيلعب. شوف هنا الغيرة دبت للمرة الثانية عند سارة. فالنص بيقول فقالت لإبراهيم اللي هي سارة يعني اطرد هذه الجارية وابنها لأن ابن هذه الجارية لا يرث مع ابن إسحاق. رغم ان الكلام هنا واضح ان هو من نابع الغيرة من سارة، وسارة دي مش هي صاحبة التشريع ولا كانت هي نبي ولا مرسل من الله سبحانه وتعالى. لكن شوف بولس رسول المسيحية اللي زمان المسيحيين بيتبعوه تركوا اصلا رسالة المسيح بالكلية، استدل بالنص ده وعمل بيه احلى شغل جدا جدا عشان يتم رفض اسماعيل. ما هو بولس ده اصلا كان ايه؟ كان يهودي. تعالوا نشوف الفهم والتصريح العجيب اللي قاله بولس بدون اي خجل. بولس بيقول في رسالة غلاطيا 4 اما نحن ايها الاخوة فنظير اسحاق اولاد الموعد. احنا جماعة زي اسحاق ده جيب الموعد، فاحنا زينا زي اسحاق اللي هو ايه؟ جيب الميعاد يعني اللي كان من الله. ولكن كما كان حينئذ الذي ولد حسب الجسد يضطهد الذي حسب الروح، هكذا الان ايضا. فبيقول لك يعني الذي ولد حسب الجسد اللي هو اسماعيل يعني بيضطهد الذي ولد حسب الروح، يعني بيقول لك اسماعيل بيضطهد اسحاق. بيقول لك هو ده اللي بيحصل دلوقتي. بيقول ولكن ماذا يقول الكتاب؟ بص بينسب الكلام هنا للكتاب. ولكن ماذا يقول الكتاب؟ اطرد الجارية وابنها لأنه لا يرث ابن الجارية مع ابن الحرة. إذن أيها الإخوة لسنا أولاد جارية بل أولاد الحرة. منتهى العنصرية. في بداية الكلام بولس نسب الكلام للكتاب. خدوا بالكم يا زمايل المسيحيين، انتوا عارفين لما بولس او اي نص في العهد الجديد لما بيقول لك كما يقول الكتاب، كما يقول الكتاب بيقصد الوحي، بيقصد نبوءة مثلا قيلت في العهد القديم، اي حاجة اتقالت عن طريق الوحي، صح؟ بولس هنا نسب الكلام للكتاب ولم ينسبه لسارة. طب تعالى نشوف هل الكتاب قال كده ولا ده كلام سارة؟ ده كلام سارة. هل الاله اقر على كلام سارة؟ تعالى نقرأ مع بعض السياق بالكامل في سفر التكوين. بيقول بص سارة بتقول ايه؟ فقالت لابراهيم اطرد هذه الجارية وابنها لان ابن هذه الجارية لا يرث مع ابن اسحاق. بولس خد الكلام ده ونسبه للكتاب، قال لك هكذا يقول الكتاب كأنه كلام الله. بص النص اللي بعدها بيقول ايه؟ فقبح الكلام جدا في عيني ابراهيم لسبب ابنه.
ابراهيم الكلام ده بقى قبيح في عينه، ايه اللي انت بتقوليه ده؟ فايه رايك يا بولس ان ده كان كلام ساره، وكلام ساره ده مش كلام الكتاب، مش هو كلام الله. ده حتى ابراهيم اتضايق ليه؟ لان اسماعيل ده كان ابنه، وبيقول لها انت ازاي تقولي كده اصلا على ابني وعايزاني اطرد ابن الجاريه ده وبتقولي ان هو لا يرث. طيب بص بقى تكمله النصوص. فقال له لابراهيم لا يقبح في عينيك من اجل الغلام ومن اجل جاريتك. لا ما تتضايقش يا ابراهيم، في كل ما تقول لك ساره اسمع لقولها لانه باسحاق يدعى لك نسل. ممكن هنا واحد يفتكر ان الاله بيقر على كلام ساره، لا ده الاله كانجاز التعبير بيطيب بخاطر ابراهيم، بيقول له خلاص ما يقبحش في عينك الكلام، اسمع لكلام ساره لانه باسحاق يدعى لك نسل. بص النص اللي بعدها يا بولس بيقول ايه؟ وابن الجاريه ايضا ساجعله امه لانه نسلك. الكتاب لم يقل لا اطرد ابن الجاريه ولا يرث، ده كان كلام ساره من نبع الغيره، والاله قال له ماشي اسمع لها، هجعل برضه لابن الجاريه ده هجعله امه لانه نسل، يعني ورث اهو ابن الجاريه اللي هو اسماعيل ورث. اذا الان لم يعد هناك اي حجه لليهود وللمسيحيين اللي ابتلعوا كلام اليهود وعقيده اليهود وافكار اليهود ان اسماعيل بقى مش ابن الموعد، وان مش حاجه اسمها الامه الاسلاميه، وان مش الامه الاسلاميه هي امه عظيمه بنص كتابك، اسماعيل مبارك بنص كتابك، اسماعيل اخذ عهد من الله بنص كتابك، اسماعيل له الحق في ارث الارض بنص كتابك، اسماعيل له الحق في النبوه بنص كتابك، اسماعيل نسله مبارك بنص كتابك، اسماعيل خرجت منه امه عظيمه بنص كتابك وهي امه الاسلام. الوعد الذي كان لابراهيم في البدايه بان الله سيجعله امه عظيمه تحقق في اسماعيل ولم يتحقق في اسحاق، كل ده بنص كتابك. زميل المسيح عايز تقبل الكلام ده اتفضل هنيئا مريئا، اسال الله سبحانه وتعالى ان يثبتك على ذلك. عايز ترفض الكلام ده اسال الله سبحانه وتعالى ان يهديك قبل فوات الاوان. لغايه هنا انتهى الجزء الاول من الحلقه. الجزء الجاي ان شاء الله رب العالمين اللي هو هحاول اخليه بعد ايام قليله جدا، هنتكلم بقى فيه عن قصه الذبيح. هنكمل هذه القصه مرورا بقى بقصه الذبيح ونشوف من هو الذبيح، هل هو اسماعيل ام اسحاق. اسف جدا للاطاله، ارجو ان ما حدش يجي يقول لي انت طولت وما طولتش. انا فعليا اقسم بايات الله اسال الله سبحانه وتعالى ان يجعله في ميزان حسناتي. انا زوري وجعني. الحلقه اللي حضرتك ممكن تشوفها 50 60 دقيقه دي انا بسجلها يمكن في ساعتين ثلاثه، انا بقالي قاعد ساعتين فعليا الى الان، قاعد بقالي 3 ساعات بتكلم. فارجو ان لا تثقل علي بمثل هذا التعليق. انت حضرتك ممكن تجزأ الحلقه تسمعها 5 دقائق في 5 دقائق كل يوم حتى دقيقه، ارجوك لا تثقل علي بهذا التعليق. احبكم في الله. لايك ديسلايك بقى اشتراك حاجات زي كده. قدرت تدعم القناه ماديا ممكن من خلال لينك الباتريون اللي هتلاقيه تحت في وصف الفيديو، في اول تعليق هتلاقي فيه الشرح وصف الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.